وبالهيشر. واش اخويا؟ يا خويا وش حكينا على كباش رومانيا هذا من يجيبوا لنا طيحوا لنا بهم السوق. نقول لهم والله لو كانوا يجيبونا رومانيا واستراليا كامل ما تكفيش، رانا manque خروف. الثروه الحيوانية فضت. هاو جاب لنا ربي، نعت ربي عشبات. خيرات، ربي يبارك. المال، قول لهم اسمع ليا، المال راه ضاع، المال ضاع في الجزائر. normalement موش احنا المواله تعكسونا، normalement تشجعونا وكي تزيدونا مليون وزوج مش خسارة فينا، باه نطمعوا حنا العام الجاي. اللي قال كان كسب 100 نعجة يدير 200، ومن بعد عندكم العرض والعرض ياسر وترخص المال. اما كيما هكا راح تجيبوا لنا حنا انتم رومانيا، يعني نروح نحرق رومانيا ونبعث لكم القلم ثم ونريح. لا لا يا جماعه، ولا واش يا جماعة؟ قال. اي والله خلونا نخدموا، بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله اصبروا معنا عامين ولا ثلاثة ندير لكم ثروة حيوانية كبيرة ان شاء الله، وتعيدوا باطل وتعيدوا ان شاء الله كل، وخلوكم من رومانيا هذه، عيدوا ولا تاع بلادكم. هاي رومانيا تاع الجزائر. اي ولا سيني رومانيا هذه. تحيا خروفنا، تحيا، ورانا مبوزرين ولا غير تشوف النخاله القواطين. شوف راني مشقق يديا مبهدل، راني في شهر ما روحتش لما. يا ودي يا جماعة سعفونا، رانا والو، وليداتنا ما يقراوش، الميزيريه، الغبار، البحر ما نشوفوش. انتم تاكلوا في cornet à crabe 150 يحشوا فيه، وحنا هنا نباتوا في الغبرة. الله يهديكم ان شاء الله. تحيا هاو الشيخ، قول لهم. هاو الشيخ، هاو الشيخ. والله غنباتوا معمرين، نباتوا عساسه، deux groupes deux groupes. deux groupes. الله يهديكم. هاي صح.